بارك الله فيك، شكرا بزاف على الاستضافه. الجديد ديالي هو عباره عن اغنيه اصلا تصدرات مؤخرا، اللي هي اغنيه خليجيه من الحان الفنان الكبير فايز السعيد، لقات واحد الصدى طيب في العالم العربي. وان شاء الله العمل اللي جاي مغربي 100% غيكون بالتعاون مع الفنان الكبير كريم التدلاوي. هو الميول ديالي اللي كيمشي الاغاني الهادئه والرومانسيه، مع العلم انني كنسمع لجميع انواع الاغاني، ومؤخرا وليت كنعتمد كذلك على الناس اللي عندهم خبره كبيره في الميدان اللي كيساعدوني في اختياراتي. ماشي الناس كاملين كيبداو من الخليج، وانا من الناس اللي ما عمرني ما بديت من الخليج. انا بديت في بلادي، بديت في المغرب بمشاركتي في استوديو دوزان، هو كان الاطلاله الاولى على الجمهور المغربي، وبقيت فتره طويله في المغرب. خرجت اغاني ديالي وكانوا كلهم اغاني مغربيه 100%، انما كان غير شويه واحد الابتعاد الفتره لانني مقيمه في دوله اوروبيه. هذا هو المانع اللي خلاني شويه اختفي. غتشوفوني ان شاء الله في التمثيل في المغرب ان شاء الله. الفنان الكبير حاتم عمور، الفنانه اسماء منور. مستوى العالم العربي الفنان الكبير رشيد الماجد. مية في المية الغرور هو اللي كيخرج على الفنان. الانسان دائما يبقى على طبيعته ويبقى كيف ما هو الا بغى ينجح، سواء لا في الميدان الفني ولا في الحياه بصفه عامه. كنتمنى ليها ان شاء الله يا ربي الله يفرج عليها. و هادشي اللي نقدر نقول، لانه انا صراحه ما هاد المسائل انا ما بعيده كل بعد على هاد المواضيع، ما كنتكلمش فيها. سابقا لا، ولكن دابا بديت كنتاثر بالسوشيال ميديا، لان هي اللي ولات ما كنهضرش فقط على الميدان الفني، في كل شيء، في اي حاجه بغيتي، في الكوميرس، في الفن، بصفه عامه. هي باش تقدر تخدم، باش تقدر تواكب العمل ديالك في اي مجال بغيتي. لا، هو بصراحه ماشي كان اختيار اللي هو زعما مقصود، ما كانش اختيار مقصود، غير هو جات الفرصه اننا نصوروا في باريس، وبما انها اغنيه مغربيه قلنا علاش لا ما نديروش ميكس اغنيه مغربيه وتصور في دوله اوروبيه، علاش لا. ولكن العمل غير القادم ان شاء الله اللي غادي يكون جاي غيتصور في المغرب. بالنسبه للعمل اللي هو جاي طاقم مغربي 100%. الغناء هو الاساس عندي. انا نقدر نمثل، انا ماشي ضد، نقدر نمثل، ولكن التمثيل يكون مرتبه ثانيه بعد الغناء. معكم ضحى دكير، تسنوا دائما جديدي واخر اخباري على الجديد 24.